أما بعد فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تقوى من راقب مولاه واستعد للقاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، النفوس الطاهرة ترنو إلى المكارم والفضائل، والعقول القاصرة تأوي إلى الخبائث والرذائل، ومن لم يقدر على جمع الفضائل فلتكن همته ترك الرذائل. ومن الخلال الذميمة السعي بين الناس بالنميمة، والنميمة صنعة ذوي النفوس السقيمة والطبائع اللئيمة والأرواح الدنيئة المشغوفة بهتك الأستار وإفشاء الأسرار. ترى الناس يفشون النمائم بينهم، وعند ذوي التقوى تموت النمائم. والنميمة الحديث المنقول المسوق من مجلس إلى مجلس، ومن بعض إلى بعض، ومن قوم إلى قوم، على وجه التضريب والتخريب والتشبيب والتأليب والتحريش والتهييج والإفساد. لقد ألب الواشون ألبا لبينهم، فترب لأفواه الغشاة وجندل. والنميمة خطية موبقة ونار محرقة وكبيرة من كبائر الذنوب، لا ينقلها إلا من رقت ديانته وذهبت أمانته وظهرت خيانته، وفاعلها من شرار الخلق لما فيها من إفساد القلوب وإيحاش النفوس وإغار الصدور وتشويش العقول